جميلة elle était en France، جات قالت لهم هو، قالت لهم il n'est pas normal cet enfant، ce bébé il n'est pas normal. بعد هي كانت تعرف pédiatre تاع ولادها. رحنا، جاب لي عمك rendez-vous، رحنا. بعد قالت هذيك، قال جزنا عند هذاك ال pédiatre في مصطفى. بعداك في مصطفى، بعد بعثتني عند ال pédiatre، بعثتني عند واحد ال pédiatre docteur مازوني. وين؟ في بني مسوس. دوك ما كانش، مسكين راح ولا ايه. بعثتني لعند هذاك، ومن بعد هذاك بدينا، ومن بعد بعثونا للحراش نديرو la rééducation، نديرو la rééducation في الحراش. Comment ça se passait la rééducation؟ Très bien. D'ailleurs même هذيك Qu'est-ce qu'il me faisait؟ كي كنت bébé كانوا يديروا لك غير الاخر، يديروا لك غير les massages avec des attelles que tu portes la nuit، parce que كانوا رجليك معوجين ويديك شويه معوجين، وتبات بيهم les attelles chaque nuit. عندي تصويره من بعد نحطها لكم. ايه، chaque nuit نديروك les attelles في رجليك ونديروك les attelles في يديك و les massages. وكي بديت تقعد، بديت كامل، يديروا لك حوايج intellectuels، يديروا لك حوايج، اه يديروا des jeux intellectuels. Oui. يديروا pour stimuler. Oui، انت كنت intelligent، حاجه l'intelligence من نهار اللي كنت صغير. D'ailleurs الهضره وبديت بكري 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 بزاف. الهضره اللي بديت، جدك الله يرحمه كي يقولوا له هاو يهضر قال كلمات، واش تسمع تعاود له، ما حبش يا منا. نضنا سجلناها واحد النهار، سجلناك باش d'ailleurs même في la rééducation، في ال compte rendu واش كتبت هذيك اللي كانت دير لك la rééducation، هذيك دارميلا la kiné، هذيك واش كانت دير لك، كتبت c'est un chef-d'œuvre. اه، ومن بعد من تما كامل، ومن بعد ولينا خلاص كملنا في la rééducation، كملنا la rééducation في الحراش، ومن بعد ils nous ont changé de place، رجعنا ل Arzur-Plage. Arzur-Plage يديروك la piscine وكاع وكاع. C'était à quel âge؟ J'avais quel âge؟ هو ديك كنت تشد روحك debout. Tu as commencé à marcher à l'âge de 3 ans et demi. تما حبسونا في الحراش. وهذاك la période كنت على بالكم باللي ma maladie c'était myopathie؟ Non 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 non، كناش على بالنا، puisque tu as récupéré d'un Rapidement، bon ماشي rapidement mais غير قول rapide. مشيت، c'est pas rapide. لا لا، y a des enfants normaux ما عندهمش la maladie تاعك ويمشوا 3 ans et quelques. Y a des enfants qui marchent à cet âge-là. قلت لكم بعدا، ومن بعدا بدينا، كي بدينا نشوفوا باللي كاين une amélioration، بصح مازالك هذيك la marche ديالك تمشي على La pointe des pieds. Sur la pointe des pieds، بصح معوجين. اه، ومن بعد حنا تاني بدينا نشوفوا على رجليك، نشوفوا حنا بعثونا زاد هذاك مازوني هذاك، بعثنا عند تانيت في Arzur-Plage. وفي Arzur-Plage كاين بن جدو، دكتور بن جدو هدايا تاع العظام. هو اللي دار لي l'opération. هو اللي دار l'opération هو. ومن بعد ils nous ont، من بعد من la rééducation، نهار تجي ال consultation، شافك هذا بن جدو وشافك منصوري تانيت. منصوري c'est son élève، بصح il est très fort. كان معاه l'opération si je. C'est lui، هو اللي دار لك. كان معاه. اه، هو اللي دار لك، منصوري اللي دار لك l'opération. ومن بعد تما، ومن بعد à l'âge de 5 ans، 4 ans et quelques que داروا لك l'opération. Non, c'était à l'âge de 9 ans. Ouais. لا لا، ومن بعد، لا لا، ومن بعد à l'âge de 4 ans، 4 ans et 5 demi. ans، 5 ans نحاول les muscles. استنى استنى، 4 ans et demi، 4 ans et demi، la pédiatre هذيك واسمها، كاش قلت لك اسمها، حابل. Pédiatre حابل، دكتور حابل pédiatre هذيك. لا لا، un certain jour قالت بلي هاد الولد هدايا توالم، c'est un myopathe. راحت دات عمك، دا ولادو عندها، قالت لها je pense que محمد امين c'est un myopathe. قالت لها قولي لهم يجيبوه لي نهار فلان. ديناك، كي ديناك نهار فلان، elle t'a consulté، قالت لك non، parce que ما صابتش. هما les myopathes واش عندهم؟ عندهم. ال muscle يابس. Les muscles ديالهم يدير كي شغل une boule. Une boule تاع les mollets وتاع le bras هنايا ما صابتش هذوك. انا les mollets ديالي genre c'est des mollets de sportif. اه، ما عندكش هذوك الاخر، ما صابتش عندك هذوك les boules. اه، قالت je pense que هكذا وهكذا ما كانش. وانا كي جلست عندها، كي رحت ل Arzur-Plage، حكيت له لهذاك ال kiné، حكيت له. بشير ياك؟ اه، كاين بشير، كاين بزاف اللي جلست عليهم. قلت لكم بعد جست حكيت له لهذاك ال kiné، قلت له شوف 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 qu'est-ce qu'elle a pensé الاخرى pédiatre ديالو، واش خمت. قلت له شوف واش خمت. قال لي mais madame، قال لي على حساب انايا، قال لك على حساب ma profession، على حساب mon expérience. ماشي l'expérience تاعو، على حساب خدمته، واش شاف les myopathes، واش شاف. قال لي moi je crois que c'est un myopathe. قال لك c'est vrai que la myopathie فيها بزاف حوايج كامل. كيفاش درنا؟ عند خالتك وهيبه، هي puisque في l'association تاع ASM تاع فرنسا، قالت لي بعتي لي compte rendu، بعتي لي هكذا وهكذايا. قالت لي نبعثهم ل ASM. بعثناهم ل ASM هديه. كي بعثنا هذاك ال dossier، هذاك ASM واش دار لنا؟ بعثنا عند طبيب اللي يخدم معاهم، بعثنا عند طبيب هنا في الجزائر. وانا في الجزائر هو اللي كان يشوفك في الحراش، صح؟ انايا ضربت معاه، انايا ضربت معاه، اسمه ابراهيمي. قال لي راني كتبت لك في ال compte rendu راهو هكذا وهكذايا flasque. قلت له بصح il fallait يعني نجي لعندك، راني نجي لل cabinet، ومن بعد ولينا نروحو لل cabinet عنده في تيليملي. قلت له بصح راني نجي عندك، علاش؟ Myopathe. Non, pas myopathe. Il fallait m'expliquer que نتايا le problème ديالك ماشي osseux، problème ديالك c'est musculaire. Neurologique. اه، c'est neurologique. ومن بعد هادوك تاني زدنا بعثنا لهم ASM، هادوك زدنا بعثنا لهم، زادو بعثونا ومن بعد عند neurologue يخدموا تاني معاها. C'était docteur شاوش، بروفيسور شاوش في بن عكنون. بعثونا عندها، وحنا avant ça رحنا لفرنسا en 90، ديناك لفرنسا. خلاص، شفنا هنايا حاجة ما صحت لنا والو، نضنا ديناك لفرنسا en 90. كي ديناك لفرنسا en 90، جزنا عند ال pédiatre، pédiatre normal، il t'a consulté. Il t'a consulté. حنا نهضروا معاها، on lui racontait، وانت راك tu jouais dans la salle. C'était une grande salle في l'hôpital Trousseau، grande salle. ومن بعد انت طحت، parce que انت تمشي، صح تمشي، بصح 300 متر، 4 متر، طيح à genoux. لازم تمشي هكذاك à genoux الحاجة باش تقدر tu te mets debout. لازم تكون une table ولا pour te mettre debout. حنا غير شفناك طحت، حنا نجرو انا وباباك، حنا نجرو انا. قالنا non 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 non، قالنا non، قالنا نتوما كنتو تهضروا لي وانا راني ندير ال consultation تاعي. اه، بعد هو هذاك ال pédiatre بعثنا عند neurologue، بعثنا عند neurologue اسمه dans le même hôpital، بعثنا service neurologie. كي بعثنا service neurologie عند هذاك ال neurologue هذاك، قالنا moi je suis، d'ailleurs اسم الطبيب هذاك ما قدرتش ننساه. اسمه؟ Darvin، Pierre Darvin. شنو je suis quoi؟ قالنا je suis sûr que c'est une maladie musculaire اللي عنده. قالنا دركا ولا حبيتو ديروا له هنايا la biopsie. قالنا غير la biopsie هي اللي C'est ce que j'ai fait تما. درتها تما ولا؟ لا لا، on n'a pas fait. تاع الرجال هذه اللي نحيتها في لا لا، ما درناش تما كاع، ما درناش كاع في فرنسا. هذه تاع هنا. لا لا، ما درناش كاع تما. درتها في ايتيدير. درناها في اتيدير عند الدكتور اسامي. كي قلت كي ولينا للجزائر، جبنا هذاك واش قالنا هذاك الطبيب، هذاك neurologue هذاك واش قالنا، جبناه، جينا عند الطبيب هنايا. بعد عاودوا بعثونا لعيسى تيدير، عيسى تيدير. ومن بعد بهذيك الورقة تاع هذاك الطبيب، ديك الورقة تاع اللي جبناها من فرنسا هذيك، ils nous ont fait la biopsie. La biopsie خرجت لنا من بعد Neuromusculaire. ايه، خرجت لنا كاش هكذاك يقولوا dystrophie musculaire congénitale. La biopsie c'est un muscle اللي نحيوه لك في الفخاد ولا في لا لا، ال biopsie c'est une biopsie de muscle. ينحيو لك un muscle. ينحيو لك، ما على باليش واش. طرف تاع muscle. Tu as fait deux. انا ثلاثة. Tu as fait trois biopsies. إيه، زوج déjà درناهم. بن عكنون. في بن عكنون. C'était une expérience à ne pas refaire. Eh oui, mais c'est des examens à faire, hein. C'est des examens obligatoires. Parce que ما كاش كانوا المهرب منهم. Parce que كانوا يديروا لنا l'anesthésie locale, c'est pas une anesthésie complète, donc pour moi c'était de la torture. Mais ça fait pas mal. T'as que Ça fait pas mal, mais dans ma tête. Dans ta tête. Dans ma tête, c'était de la torture. Parce que كاين اللي درتها ما عندهاش ولا تاع la troisième ولا tu n'as rien senti. نتفكر بابا مسكين كي جا خارج. اه باباك ما يقدرش، انا j'assiste.